السلام عليكم. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد. هنا درت بغيريرات. انا ضروري كندير داكشي المدهون، يا اما بغرير ولا خنفار ولا بطبوط ولا مسمن، اي حاجة كندهنوها. درت ميني بيتزا، وهنا درت لانشوبه في شوية ديال الشرموله ديال مطيشه. اليوم تشهيت هاد اللانشوبه، جبت شوية الحوت ومعها لانشوبه شديتها درتها في الشرموله ديالها، التوابل، قزبر ومعدنوس الحامض والثومه، خليتها كتشرب مزيان وشوية زيت العود، خليتها تشربات مزيان ودزت قليتها، درت ليها الفينو وقليتها، وخديت واحد شوية درتو في طويجين مع sauce tomate وشوية ديال زيت الزيتون بالزيت، وخليتها كتعصر مزيان، جات صراحة زوينة. صافي، ودرت شوية الفريت، شوية التكتوكه، المهم داكشي اللي كيرافق الحوت. صافي، هنايا قرب الفطور يأذن، طليت من البالكو بانوا لي الناس يقادوا في الطويبله ديال الفطور على البحر. الجو صراحة كان زوين. صافي، من بعد من الفطور كنجمع الدنيا، كنصلي الله يتقبل، وكندوز ندير ليا واحد القهيوه، وضروري كنطلق شوية البخور هكا باش تحيد ريحه الطياب. وخلاص، كان اليوم الحوت باش حيد. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله.